السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم الوصفة نتاع الهريسه. الحاجة الاولى اللي نبدا بها، نبداو بالشربات تاعنا اللي هي 6 كيسان ماء مع 3 كيسان سكر و 2 tranches تاع citron. نعملهم فوق النار، كي يبدا يغلي نحسب 10 دقائق نقصلهم، كي يبداو يغلي نقصلهم نخليهم 10 دقائق ونطفيلهم ونخليهم على جهة. نمشيو la pâte الهريسه تاعنا. اش نعملو هنايا؟ نجيبو ال moule اللي نمشي نطيب فيه ونعمل فيه السميد ونعبر بصبعي. شفتني كيفاش عبرت بصبعي، شغل يجيك في النص باش كي المكونات تاع الاخرين كما نقولوا حنايا المواد الاخرين اللي باقيين السكر والصوالح ما تجيكش الهريسه تاعك عالية بزاف. هنايا كي نعمل انا كي عبرتهم صبتهم 6 عبارات نتاع سميد خشن ولا سميد تاع الهريسه. المهم انا استعملت في هاد الهريسه استعملت سميد ماما نوعية جيدة. نزيد عليهم 3 كيسان سكر. هنا كي normalement نعملو 4 تاع كيسان تاع سكر، بصح انا ما نحبهاش تكون حلوة بزاف، en même temps انا السكر كثرت بان لي بلي هو اللي caramélisé الهريسه وتجينا يابسة في الوسط. هنا كيما شفتوني خلطت، عملت هذوك 3 كيسان سكر خلطتهم مع هذوك السميد، وجبت هنايا كاس نتاع الزيت مخلط زيت وسمن، عمل غير زوج معالق تاع سمن ولا وذوبو، زيد عليه الزيت، وهنايا تبدي تدخل فيه في داك السميد اللي كنت تكون خلطته مع السكر. هنا تبدي تخلط حتى تحس باللي السكر تاعك بدا يذوب لك مع هذاك الزيت. راك تشوف فيه هكذا، ونبدي نخلط غير بشوية بشوية وندخل هذاك الزيت هذاك السكر. هنا المكون الاساسي اللي عندنا هو اللبن. هنا عندك الاختيار تعمل اللبن ولا تعمل الحليب ولا الرايب، كيما تحب انتينا، الحاجة اللي متوفرة عندك استعملها. انا كما كان هنايا كان عندي لبن، عملت عبار تاع لبن. ما تفيضوش العبار هذاك تاع اللبن، العبارات كي تعملوهم تاع المواد السائلة هادو ما تفيضوهمش. نعمل هذاك الكاس تاع اللبن ونبدا نخلط، نبدا نخلط مليح، ندخل هذاك اللبن مليح مليح ثاني في السميد. يبقى لنا المكون الاخير وهو المزهر، ثاني هو عبار. هنا كي تعمل المزهر تاعك تشوف باللي السميد تاعك مطلق، ما تخاف منه ما والو. هذيك هي كما نقولوا حنايا هذيك هو القوام تاعو. كي تعمل له المزهر، كي تزيد له هذاك العبار تاع المزهر تشوف باللي السميد تاعك ولا مطلق، كما نقولوا حنا ما بقاش une pâte. دوك تشوفوني كي نعاود نعمل المزهر نتاعي باللي السميد تاعي ولي جاري، ما يوليش كما نقولوا حنا متماسك، يولي الخليط تاعنا جاري. اش نعملو هنايا؟ نبدي نخلطو كما نقولوا نخلطو نسيو باش هذاك السميد تاعنا يشرب هذاك المزهر. نخلطو même temps كما نقولوا نكبو المزهر تاعنا، كبو كامل داك العبار تكبو كامل. كي تكبو تشوف بلي la pâte تاعك انطلقت، تبدي تخلط، ما تخافش منها، تبدا تخلط تخلط تخلط، تشوف la pâte تاعك كما نقولوا هذاك السميد بدا يشرب لك هذاك المزهر. هنايا شوف كيف راني نخلط انايا. دوك تشوفوا بلي la pâte تاعي تبان لكم بلي la pâte تاعي، شوف هنا جارية، بانت بلي la pâte تجرات بالمزهر هذاك. تبقى تخلط فيها، شوف خلط خلط، تحس بلي la pâte تاعك بدات تشرب هذاك المزهر. لازم تعمل تخليها شوية على جنب، تخلطها مليح مليح هذاك المزهر ويدخل، تحسها بلي شربت، تخليها على جنب. تمشي تجيب ال moule تاعك اللي تكون déjà عبرت فيه السميد. ال moule اللي تعبر فيه السميد هو اللي طيب فيه bien sûr. تجيبو تطليه بالزبده من فوق، ما تطليه بالزبده، تطليه مليح مليح بالزبده باش كي تمشي تنحي الهريسه تاعك ما تلصقلكش، ما تكونش لاصقه. كيما هنايا انا هنا جبت هكذا شوية زبدة، ما تكثرش، هكذا شوية زبدة بال pinceau فوت على داك ال moule كامل حتى في الجناب من القاع تاعه والجناب يكون complet. شوف كيما عملت انا هنايا هكذا طلع مليح مليح هذاك الزبدة. هنا ما تعمليش الزيت، تقولك ما كانش عندي زبدة ما تعملش الزيت، هنايا obligatoire تعمل الزبدة. كي تعمل الزبدة هنا تجيب الخليط تاعك اللي تكون خليته يريح، شوف تحسوا باللي بدا يشرب الهواء. انا كي عملته هكذاك شغل شرب لي شوية هذاك المزهر. تخوي في هذيك الصينية تاعك ولا في ال moule تاعك اللي تكون ماشية طيب فيه، وتسرحوه هكذا وت essayer تليسي هذيك السطح تاعو، شغل الوجه تاعو يجي lisse، يجي lisse. هنا نعملو نجيبو خدمي ونبديو نقصو على حسب les morceaux اللي ماشيين انا حابة نعملهم انايا. كيما انا هاد ال moule عملت فيه قسمته على 4، سما جاني 8 تاع les parts. ها هو هذا نقصتو هكذا، من بعد نقصو على الطول باش يجي الحبة تاع الهريسه تاعنا تجي كيما هذيك الهريسه اللي تنباع برا. هنا la décoration نتينا واسم تحب الاو تحب لوز تحب. انا كيما هنايا décoration décorée بحبه لوز من الفوق. هنايا كاين حاجة نسيت باش نقول لكم عليها، وهي هنا تنجم تفارسي الهريسه تاعك. انا ما نحبهاش farcie، بصح تحب تدير تفارسيها اسم تعمل تقسم هذيك la pâte على زوج، تعمل النص، من بعد اسم تعمل تجيب اللوز ولا او لا مش تعملو، ما تعمل فيه والو، غير هكذاك طحنو، ما يكونش رقيق بزاف ما يكونش خشين، وغير رشو كما نقولوا في الوسط، دير طبقه خفيفة في الوسط ماشي بزاف، ومن بعد تكمل la pâte تاعك من الفوق. لو كان تزيد تعمل هذيك la farce، تعمل la farce تعمل فيها السكر وكما يعملوا كامل وتعاود تعملها، ما تجيكش، تجيك يابسة، تجي تتعلق. هذاك السكر كي يطيب في ال four يولي يتعلق. هنايا ال sirop تاعنا بعد ما طاب اش نعملو كاس، نص كاس عفوا تاع مازهر، ولا نص عبار اللي كون عبرت به تاع مازهر. هنايا الشربات، انا هنايا الشربات عملت عبار واحد تا هو 6 كيسان ما و 3 كيسان سكر، بصح ما كفانيش. انا هنايا زدت نص عبار تاع الشربات. هنايا كنصيحه كي تعملوا الشربات ما تعملوش غير 6 كيسان ولا 6 عبارات، عملوا كما نقولوا عبار ونص. الا كنتو عاملين 6 كيسان تاع الماء عملوا 9 كيسان تاع الماء، وهذه هي عمل عبارة ونص. هنايا الهريسه تاعي انا جبتها باش نوريها لكم كيفاش طابت في الجناب. لازم تشوفيها باللي هكذاك حالت في الطرف، sinon الهريسه تاعك ماهيش طيبة. تخليها طيب حتى يولي من الجوانب تاعها كحل، يولي محروقين مليح. تجيب هذاك ال sirop تاعك من بعد ما كان برد وتخويه فوقه. انا هنا normalement ما نخرجهاش من ال four، نعاود هنا غير نكمل نكب فيها هذاك الشربات تاعي ونعاود نردها لل four تاعي، نخليها تبات الليلة كاملة. لازم تبات ليلة كاملة في ال four وهي هكذاك، normalement ما نخرجهاش من ال four باش ما تبردش، باش هذيك السخانه تاع ال four و même temps السخانه اللي راها فيها هي يشرب مليح مليح هذاك الشربات اللي درناها لها، وتجي معسله للقلب كما نقولوا حنايا. هذا وصلنا لنهاية la vidéo. هذه هي الهريسه اللي درتها معكم، ان شاء الله جاي تجربوها وتعجبكم وتنال الاعجاب تاعكم. ما تنساوش ديروا لي like واشتراك وتخلوا لي commentaire حلو كيما نتوما، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر مع وصفه جديدة ان شاء الله. انتظروني ان شاء الله بجديد تاع مملحات رمضان 2026، وتهلاو في رواحكم بزاف بزاف، والى اللقاء.